توجيه كريم من خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله ورعاه، وبمتابعة من ولي عهده الأمين صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز حفظه الله، نعلن اليوم انطلاق الحملة السعودية الشعبية لمساعدة متضرري الفيضانات من الشعب الباكستاني الشقيق. الأضرار التي لحقت بدولة باكستان الآن أنها أضرار موجعة، والذي في عافية يوجب الشرع عليه أن يمد يده وأن يساعد إخوانه وأن يشد أزرهم ويغيث كربتهم. باكستان بيننا وبينهم عقيدة إسلامية وشريعة نشترك في تطبيقها وقبلة نتوجه إليها جميعا ومحبة في الله تعالى نشهدها ونلمسها من قديم الزمان. المساهمة في هذه الحملة قد يسرت طرائقها وهيئت لها، ولذلك فهنيئا لأولئك الذين يساهمون في هذه الحملة.